البعد الاجتماعي في منظومة الأمن القومي هو بعد حقيقة هام ويلمس الحياة اليومية للمواطن المصري. البعد الاجتماعي يشمل التعليم على سبيل المثال، يشمل الصحة. هنا الحق في التعليم هو حق واجب يجب أن تعطيه الدولة للمواطن حتى ينعم بالتعليم الصحيح، التعليم الجيد وتطوير هذا التعليم. عندما نعلم أن التعليم في دولة ليس على ما يرام، أيضا متتابعا لها تعلم أن التطوير في التكنولوجيا لن يكون على ما يرام. أيضا تجد أن فكرة الأبحاث العلمية لن تكون على ما يرام. التطوير البحثي والتطوير العلمي في المجالات المختلفة لن يكون على ما يرام، لأنها منظومة التعليم منظومة متكاملة مع الأبحاث والموضوعات الأخرى. لذلك يجب أن نطور من التعليم في مصر، وهو جزء من البعد الاجتماعي للأمن القومي. أيضا مسألة العشوائيات والفقر، دول جزئين الحقيقة في منتهى الأهمية يؤثروا تأثير مباشر في الأمن القومي المصري من خلال البعد الاجتماعي. عندما نعلم أن العشوائيات في مصر متواجدة في أماكن كثيرة حول القاهرة وحول مناطق سكنية كبيرة سواء كانت في القاهرة أو المحافظات الأخرى، لابد أن ننظر إلى هذه المشكلة نظرة أكثر جدية. لابد أن نحاول أن نحل من هذه المشكلة، مشكلة العشوائيات، بتوفير مساكن أكثر صحية وأكثر نقدر نقول شكلا وموضوعا أكثر وأفضل مما هو عليه. أتصور أيضا أن مشكلة الفقر والتي تؤثر بشكل كبير في أسر كثيرة في المجتمع هو تؤثر بشكل مباشر في البعد الاجتماعي للأمن القومي. إذن عندما يتم تطوير العشوائيات، عندما يصبح الفقير قادر على أن يقتات بلا نقدر نقول حرج، بلا تقديم يده إلى الآخرين ليأخذ منه ما يأخذ، وأيضا عندما يتم تطوير التعليم كجزء من المنظومة العامة للبعد الاجتماعي، عندما توفر العلاج الصحيح للمواطن بشكل صحيح وبسعر جيد وبسعر مقبول، ونقدر نديله الرعاية الصحية الكاملة بأحدث الأجهزة في الوقت المناسب دون الوقوف في طوابير لمدة شهور عشان يعمل عملية كما يحدث في بعض الأحيان. أتصور أن هذا يؤثر تأثير مباشر في البعد الاجتماعي في الأمن القومي المصري. هناك مسؤوليات وواجبات على الدولة يجب أن تقوم بها حتى توفر هذا البعد الاجتماعي في الأمن القومي المصري، وأيضا على الرأي العام أن يستجيب لمثل هذه الطلبات أو مثل هذه المطالب التي يجب عليه أن يقوم بها. على سبيل المثال فكرة منع الأطفال من التعليم في بعض الأماكن وبعض القرى، ليس من حق الأسرة المصرية أن تمنع أطفالها، لأنها بيقول لك أنا عايزه يشتغل في الحقل، أنا عايزه يشتغل في مكان ما حتى يساعد الأسرة. أتصور أن هذا يصيب المجتمع إصابة كمان. نحن عندنا حوالي 40% نسبة جهل في المجتمع. أتصور أن جاء الوقت حتى نقوم بواجبنا، تقوم الأسرة بواجبها، الدولة بواجبها للوصول بالبعد الاجتماعي في الأمن القومي إلى ما نرجوه لمصرنا الحبيبة. التاسعة بتوقيت القاهرة، السابعة بتوقيت جرينتش. أهلا بكم. نشرة إخبارية مفصلة تأتيكم من التلفزيون المصري. المتظاهرون الرافضون للإعلان الدستوري يدخلون محيط قصر الاتحادية بعد إزالة الأسلاك الشائكة. الآلاف يتظاهرون في الإسكندرية وعدد من المحافظات في مليونية الشرعية للشعب، واشتباكات